السلام عليكم الإخوان. J'espère تكونوا مزيانين. J'espère تكونوا دوزتوا une bonne semaine ديال le trading. De mon côté, la semaine كانت ABE ما درت la profit la perte parce que c'était une semaine très très difficile. ما كانش بزاف ديال la volatilité. Mais bon, هادو هما les traders. Des fois on gagne, des fois on perd, des fois ما كان والو. Donc cette semaine غادي نبداو ان شاء الله لا سيري نتاع لي فيديو ديالنا ديال لا فورماسيون sur les concepts ICT SMC par ce qu'on appelle les kill zones. Alors شنو هما لي kill zones؟ لي kill zones هما واحد الوقيتات اللي نقدروا نتريديو فيهم في النهار بالنسبه للناس اللي كيديروا لو داي تريدينغ. Ce qu'il faut savoir c'est que كاين deux principes clés في لي kill zones اللي خصنا نعرفوهم. اول حاجه سي كو علاش حنا كنديروا لو تريدينغ. pourquoi on fait du trading باش جوستومون نكونوا ليبر فينانسيرمون ونكونوا ليبر حتى في الوقت ديالنا. يعني واحد ما يبقاش خدام عند شي واحد، يبقى خدام عند راسو، باسكو لو تريدينغ يقدر يفتح واحد ابواب كبيره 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 ديال الرزق. دونك الواحد يقدر يبقى خدام عند راسو ويدير يفي د لارجون دوبي شي لوي، دونك ما يتحركش كاع من دارو. و تاني حاجه باش يكون ليبر في الوقت ديالو. دونك انايا جو بريفير يكونوا عندي دي واحد الوقيتات بيان بريسيز اللي نقدر نتريدي فيهم، وليو باش نبقى جالس حدا لي زيكرون ديالي النهار كامل والليل كامل. دونك هنا ما بقاتش عندي هذيك لا ليبرتي ديالي. الوغ لي كيل زون جوستومون جاو باش اولات اكتشفهم مايكل، هو الانجينيور اي سي تي اللي اكتشف هاد لي كيل زون هادو جوستومون اللي فيهم اون تري فورت فولاتيليتي، واللي نقدروا نستعملوهم في لو تريدينغ ديالنا جوستومون بور نو با باسي دي زور اي دي زور حدا لي زيكرون. كنجي فواحد الوقيته كنشوف كندير لاناليز ديالي، جو رونتر اون بوزيسيون الى عندي لي كونفيرماسيون نيسيسير. ماشي ضروري نتريدي كل نهار، وماشي ضروري نتريدي كل سيسيون، ولكن في هذوك لي سيسيون هذوك كتكون بلوس دو فولاتيليتي، و سي لا او نقدر انا نبلاسي لي زوردر ديالي جوستومون بور gagner de l'argent. Alors les kill zones، donc هذا هو لو برينسيپ الاول كيما قلت لكم pour la liberté ديالنا ديال الوقت ديالنا. ولا دوزيام شوز سي كو علاش لو بري او علاش كتكون لا فولاتيليتي في هاد لي كيل زون. pour la simple raison انه كتكون لوفيرتور ديال لي مارشي بورسيي في العالم. دونك بالنسبه للندن لوفيرتور كتكون من 8، انا وجدت لكم هنايا الاوقات ديال لي كيل زون. دونك لندن كتكون من 8 ديال الصباح حتى ل 11 ديال النهار، ونيويورك كتكون من 13 حتى ل 17. كاين اللي كيتريدي حتى ل 18 باسكو كتكون سكون ابل لو لندن كلوز في هذيك الوقيته. مي بون انا جو بريفير ريستي في هاد لي كرينو هادو. مي غادي نشوفوا الانديكاتور اللي كنستعملوه باش يعطينا سور لي غرافيك. الوغ لي كيل زون هما لي سيسيون ديال لندن و ديال نيويورك، ولكن في الانتيريور ديال لي كيل زون الانتيريور ديالهم كاين واحد لو كرينو اورير، واحد نص ساعه ولا ساعه حتى ساعه ماكسيموم. باغ اكزومبل في لندن من 9 حتى 9 ونص، سي لا او اون بو تروفي لا ميور انتري ديالنا سور لو مارشي. باغ اكزومبل هنا في هذا لو موفمون هذا لو كنجيو نشوفوا فين عطاني هاد لا بوسيبيليتي دو رونتري سور لو مارشي، غادي نلقاوها ديما ما بين 9 و 9 ونص. تما اللي لي ماركت ميكر كيديسيديو ils font bouger le prix. غادي نشوفوا après في لي غرافيك vous allez voir c'est très très puissant comme concept. بالنسبه لنيويورك لا ميم شوز، كاين واحد لا بيت دمي اور حتى ل 1 اور جينيرالمون كتكون من 2 ونص حتى ل 15 ولا حتى 15h30 ماكسيموم، غران ماكسيموم 15h30 justement pour trouver la meilleure entrée pour entrer sur le marché. دونك هادو هما لي كيل زون. جوستومون علاش كتكون هاد لا فولاتيليتي كيما قلت لكم، كتكون لي زوفيرتور ديال لي مارشي، و جوستومون لي غروند انستيتيوشن يا اما لي بانك يا اما لي فون دانفستيسمون كبار، تما اللي كي انجيكتيو لا ليكيديتي باش ياخذوا الصفقات ديالهم، وهما اللي يفون بوجي لو مارشي. دونك سي بور سا اللي حنا اون دوا بروفيتي مع هذيك لا ليكيديتي ديالهم، ونحاولوا ندخلوا معاهم في لو موفمون ديالهم
الا كانوا غادي نشريو الا كانوا غادي نبيعوا بيان سور هادشي كامل غادي نشوفوا ابري في دوطخ فيديو الا سكون ابل ولا سكو جابيل انايا لي كونفيرماسيون بور رونتري اون بوزيسيون. جينيرالمون الا شفنا لا فيديو اللي قبل جينيرالمون شفنا فاش لو بري كيهبط على لا سيسيون ازياتيك il cherche toujours à faire un reversal un London reversal هو هذا راني درتو لكم هنايا. هاد لو London reversal ما غاديش ماشي يكون عندي في راسي انكارنيني اون فوا لو بري يهبط ندخل انايا اون بوزيسيون نو غادي نستنى حتى يعطيني لو بري اون كونفيرماسيون ديال انه باغي يتقلب باغي يدير ريفرسال ديالو عاد ندخل اون بوزيسيون. بيان سور كيما قلت لكم هاد لي كونفيرماسيون غادي ندير لهم اون فيديو et vous allez voir c'est très puissant et très important اننا نشوفوا هذيك لا فيديو. alors maintenant place au graphique. donc هنا وجدت لكم واحد لي deux exemples ديال لي كيل زون وغادي تشوفوا كيفاش الوقت كيساوي بيان سور الوقت كيساوي le prix le temps égal au prix. alors déjà نبدا باش نعطيكم l'indicateur اللي كنستعملو pour les kill zone. donc le premier indicateur ou le seul indicateur اللي كنستعملو هو هذا ICT kill zone box ديال غادي نعطيكم exactement ديال من donc ICT kill zone box ديال بريس WH. donc ديروا une capture d'écran عقلوا عليه استعملوه ولا configuration ديالو كتكون بحال هكا تاك. دونك بالنسبه للكيل زون لندن اوبن كتكون من 3 ل 6 ديال الصباح هذه اورير ديال نيويورك ونيويورك اوبن كتكون من 8 ديال الصباح حتى الميدي تقريبا دي فوا كاين ليد حتى 14 كيما قلت لكم الناس اللي كيتريديو لو لندن كلوز ولو لندن كلوز حتى هو كيعطينا اون فولاتيليتي با مال مي انا جو بريفير ريستي سور هاد لي دو كرينو اللي عطيت لكم. alors on revient sur le graphique. donc كنا شفنا في لا فيديو اللي قبل لا زين سيسيون دونك هي هذه بالزرق. دونك هذه راني عطيتكم الانديكاتور ديالها اللي ما شافش الانديكاتور يرجع لا فيديو اللي قبل pour le mettre en place. دونك هنا الا لاحظتوا واحد القضيه لو بري بون هنا كنا نقصنا واحد 1 heure دونك سيتي بلس 8 heures à 9 heures باسكو انا متواجد حاليا في فرنسا ودابا راه لي فرونسي زادوا 1 heure في التوقيت ديالهم. دونك نيويورك مازال ما تبعتنا سي بور سا اللي هنايا باغ اكزومبل غتكون 8 heures او ليو دو 9 heures. في ان اوتر اكزومبل غادي نكونوا قبل ستادير قبل ما نزيدوا هاد الساعه هذه وغادي يعطيكم اون اوتر بلاج اورير. دونك هنا كيما قلت لكم كتكون من 9h30 هنايا باغ اكزومبل اكسبسيونيلمون غادي تكون من 8 heures وهنا جينيرالمون غادي تكون عندي مع 13h30 13h voilà c'est exactement ça. donc c'est juste par rapport au décalage horaire mais ce qu'il faut garder en tête c'est que ديما كتكون في l'open ديال لندن. alors هنايا لو بري الى لاحظتوا معايا ا 8h pile شنو دار il a décidé باش يمشي en position longue حتى تقريبا 11. دونك هذه لا بلاج اورير اللي عطاني فيها واحد لا فولاتيليتي عطاني فيها موفمون اللي نقدر نتريني. بيان سور ماشي ندخل في لو مارشي غير هكا غادي نستنى دي كونفيرماسيون باغ اكزومبل هنايا يا با يو فريمون دو كونفيرماسيون اون سون فو نيكست تريد ندخلوا في ان اوت تريد. هنا عاوتانيك في لا بيريود ولا في لا بلاج اورير ديال الكيل زون ديال نيويورك بيان سور شوفوا معايا كوم باغ هازار لو بري à 14h ولا 13h بالتوقيت ديال دابا لو بري شنو دار il a décidé انه يمشي اون بوش داون. وهنايا باغ اكزومبل كان عندي ان تريت تري امبورطون انني ندخل فيه. بوركو باسكو جينيرالمون كون نشوفوا هذه القرصنا كنا اون توندونس بيسير او لا اون رانج ولو بري هنا شنو جا دار هنا لو بري جا كريا واحد لا ليكيديتي اونتر لندن et نيويورك اللي جا خداها بهاد لا ميش و il a décidé de partir à la vente. ولكن لا فولاتيليتي شوفوا كانت عندي في هاد لي كيل زون من هنا لهنا وفي لوفيرتور ديال نيويورك حتى لا كلوتور تقريبا ديال لندن. ابري لو بري عاوتاني كي ريبار اون رانج وهنا سي با انتريسون انني ندخل اون بوزيسيون. دونك
ce qu'il faut garder en tête هما هاد les plages horaires اللي نقدروا نتريديو فيهم واللي كتكون عندنا فيهم une très forte volatilité. Bien sûr on peut rentrer en position et le prix qui est délivré واحد le mouvement très intéressant en termes de pips. Donc هنايا par exemple لو كان ناخذوا l'outil ديالنا ديال la règle ونشوفوا شحال عطاني ديال شحال عطاني من pips تقريبا حتى لهنايا on intègre حتى لهذا الاخر عطاني تقريبا 74 pips, ce qui est très très puissant. Il a par exemple quand on un stop loss ديال 10 pips ou ديال 15 pips هنا راه يعطيني un trade ديال 5% facilement. Donc هذه بالنسبه les sessions. Donc un deuxième exemple هذا خديته لكم في USD CAD. Un deuxième exemple خديته لكم في l'euro USD. هنا كنا قبل ما نزيدوا هذيك الساعه. Donc هنا c'était vraiment ce que je vous ai dit في le début ديال la vidéo. Donc كان عندي un range asiatique. Le prix شنو جا il a cherché le haut ديال la session asiatique وعطاني ce qu'on appelle un London reversal. هنايا كما قلت لكم ديما لا ميور اونطري كتكون من 9 ل 9 ونص. هنايا كوم باغ ازار لونطري ديالي غادي تكون هنا كيلكو باغ وهنايا الا شفنا التوقيت غادي نلقاوها من 9 وربع او لا 9 ونص pour entrer en position. عاود la même chose pour l'après-midi في la session ديال نيويورك exactement la même chose. Le prix enfin le temps égale le prix. هنايا جات pile poil 14 heures, c'est là où le prix est en le grand push-up باش ندخل en position. Après dès que c'est clôturé, chauffe, le prix commence à ranger, il fait n'importe comment. La session asiatique, il peut avoir des petits mouvements, la même chose, mais rien de très très intéressant. Des fois la session asiatique تقدر تعطيني une délivrance, mais حنا ما كنتريدوش la session asiatique parce que sauf si الناس اللي كتبات قصاره. Après si on trade la session asiatique, ما نقدروا نتريدو في الصباح. Donc هنا عاوتاني pile poil à 9h, شوفوا le prix, il a décidé de partir à la vente. La même chose, هنا الاشياء le prix, bon, enfin, New York, c'est vraiment une très grande délivrance de le prix, mais ça reste importante la période de la kill zone. Donc il a rangé un petit peu. Je pense qu'il y avait chez annonce économique. Non, c'est même pas ça. C'était un lundi. Donc lundi, comme une très grande volatilité. Des fois, on peut trouver des belles opportunités. Par exemple, j'ai le haut de la session asiatique et là, on a une confirmation entre en position. Mais sinon, les Chia, l'après-midi, mais quand vraiment de la volatilité parce que c'est normal, c'était un lundi. Alors, nous sommes la journée d'après. Tac. Donc voilà. Qui m'a dit comme le prix égale le temps égale le prix. Et là, la session de London, le prix il m'a pas délivré une belle volatilité. Il a continué à ranger parce que justement quand il y a une annonce économique très importante. D'ailleurs, c'est pour ça les pile poil à 14h30 la bougie impulsive vers le bas. Donc il m'a dit comme on trade les probabilités. Donc ماشي ضروري في la kill zone ديال Londres ندخل en position. Il a même des confirmations, il a même une opportunité, ما ندخلش. Je cherche pas à rentrer. Même si هنايا malgré هنايا في هذا l'exemple اللي خدينا ديال la kill zone ديال Londres الى لاحظتوا le prix شنو جا خدا le haut ديال la session asiatique où il a repris le bas de la session asiatique. Donc بالنسبه للناس اللي كدير le scalping en une minute هنايا راه يلقاو des modèles d'entrée intéressants. Mais bon انا ما كنديرش le scalping, كندير يا اما le day trading يا اما le swing trading. Mais ça reste intéressant بالنسبه للناس اللي كيديروا le scalping انهم يتريديو في هذا le mouvement هذا. Mais شوفوا معايا la kill zone ديال نيويورك vraiment elle m'a délivré quelque chose de magnifique بهاد la bougie هذه. هنا لداخل نقدروا نلقاو une rentrée en 1 minute ou là en 3 minutes pour justement targeter هاد les plus bas. La même chose, dès la clôture le prix il commence à ranger. Tac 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 tac. Out. L'ouverture, il fait pas grand chose pour la session de Londres, mais une fois 14h, 14h la session de New York, il me délivre une hausse de le prix. Il recommence à ranger. C'est exactement la même chose. Dis-moi, les marchés, c'est la même chose. Le prix Londres, justement, pas vraiment de grande volatilité, mais là, pile poil,
à 14h يتاني هذا le grand mouvement impulsif. Il commence à ranger des petites bougies. Bon, cette semaine c'est vrai que là qu'ils ont dit Londres ما كانش فيها une très grosse volatilité, ça arrive des fois هذوما les marchés كنا نعرفوا exactement شنو غادي يوقع في le marché كان كاع الناس راها ولات profitable في le trading. mais هنا ما عطانيش un mouvement, il y a rien de spécial ما ندخلش. mais justement هنايا entre la Kilzone ديال نيويورك ولا Kilzone pardon, la Kilzone ديال لندن, la Kilzone ديال نيويورك, justement هنايا le prix il est venu chercher le high de la session asiatique et qui m'a dit la vidéo dernière, une fois le prix il cherche le high de la session asiatique, on cherche des modèles de vente. Et là il a des petits bougies tac, mais une fois 14h l'ouverture, bam, une grosse bougie baissière. Donc c'était ça le modèle ديالنا ديال ICT, les Kilzone ديال ICT. J'espère que la vidéo كانت مفيدة بالنسبة لكم, j'espère que تعلمتوا فيها شي حاجة. كما d'habitude, si vous avez des questions, إلا عندكم شي تساؤلات, بغيتوا نولوا نشوفوا شي حاجة plus en détail, parce que pour moi c'est l'essentiel à savoir sur les Kilzone. هما نعرفوا الأوقات ديال لو تريدينغ بالنسبة للناس اللي كدير دي تريدينغ جوستومون باش نكونوا ليبر في الوقت ديالنا, ما نبقاوش كولي H24 في لي زيكرون. ça sert à rien. إلا خرجنا من الخدمة ديالنا ولا ما كناش خدامين ونبداو on reste devant les écrans ديالنا 24 heures ولا bon j'abuse un petit peu 24 heures, mais نبقاو النهار كامل وحنا لاصقين في لي écrans ديالنا, ما عندها حتى شي معنى. donc c'était MK Trading avec vous مرة أخرى. j'espère que la vidéo كانت مفيدة بالنسبة لكم. ما تنساوش ديروا un petit like, بارطاجيو مع اصحابكم اللي كيديروا التريدينغ باش نكبروا هاد لا كوميونيتي هادي. وتهلاو في راسكم. السلام عليكم.